هون شايفين الشبيبة عم بيحضروا حالهم. okay، وهبه مثل العادة بدها تفوتني باللعبة، كيف ما بعرف. يعني هبه بتنبسط، بتلاقي حدا اضعف منها بال sport فبترجع عضلاتها. خلينا نتحدى شي تحدي هيك غير شكل يا هبه لارجيكي. يلا بس غير الرياضة. okay خلينا نبلش اللعبة. يلا جاهزين شباب؟ قلتولي ما بدكم يانا ما هيك؟ يلا لا. أول واحد. لا ما بصير. ما بدك يانا. يوسف برا. اعطيني اعطيني. يلا قرب يا محمد لجوا. محمد اللي بقى. يلا لنشوف. يلا. دحرناكم برا، ما بدكم يعني قلتوا لي ايه؟